فاكرين البنت اللي كان بيحبها الفنان محمد رياض أيام الجامعة في مسلسل الضوء الشارد؟ الممثلة دي شاركت في كام عمل فني، ولكنها اختفت فجأة، واكتشفنا إن ليها قصة غريبة وأغرب ما حد يتخيلها. الممثلة دي اسمها الحقيقي جيلان زكي، وبدأت تمثيل وهي عندها 16 سنة، لكن والدها أصر وقتها إنها تبعد عن التمثيل لغاية ما تكمل تعليمها، وفعلا خلصت المرحلة الثانوية ودرست القانون، وكانت كمان بتحضر رسالة الماجستير والدكتوراه عن الممنوعات والمتعاطين، وتعرفت وقتها على ضابط وسيم وبدأت بينهم قصة حب وبعدين اتجوزها. وخلال جوازهم اكتشفت جيلان الصدمة، جوزها كان متعاطي مخدرات، حاولت كتير إنها تعالجه وتبعده عن السكة دي، لكن في يوم حصلت خناقة بينهم واتطور الموضوع. عارفين لقوها فين بعد ما خلص عليها؟ وإيه هي قصة جيلان من البداية للنهاية؟ لو عايزين تعرفوا خليكم معايا لنهاية الفيديو، ويلا بينا نبتدي. اسمها جيلان إبراهيم فؤاد زكي، بدأت حياتها الفنية وهي عندها 16 سنة في مسلسل تزوج وابتسم للحياة في سنة 1988. بعد كده غابت عن الساحة الفنية عشان تكمل دراستها، وبعد كده رجعت تاني جيلان للساحة الفنية بعد 9 سنين غياب في فيلم هروب مع سبق الإصرار سنة 1997، والفيلم ده كان من بطولة يوسف شعبان. بعد كده رشحها الفنان يوسف شعبان للمخرج مجدي أبو عميرة سنة 1998 عشان تقدم دورها في مسلسل الضوء الشارد. درست جيلان القانون، وكانت رسالة الماجستير والدكتوراه عن الإدمان وكيفية تحويل المدمن لعضو نافع في المجتمع بالدعم النفسي، لكنها للأسف ما كانتش تعرف إن جوزها نفسه هيبقى شخص مدمن. جيلان اختفت تماما بعد مسلسل الضوء الشارد، لأنها اتقتلت بطريقة بشعة على إيد جوزها ضابط الشرطة خالد محمد رضا، واللي قام بضربها بآلة حادة ورماها في البانيو عشان يتصفى دمها، وبعدها طلب مساعدة العسكري بتاعه عشان يساعده في مسح آثار الدم اللي كان مال البانيو والحمام اللي رماها فيه. وبعد كده بلغ الشرطة إن جيلان اختل توازنها وهي في الحمام ووقعت وماتت، لكن العسكري قال في شهادته إن الضابط طلب منه إنه يساعده في مسح آثار الدم اللي كان مال المكان، وبالضغط عليه اعترف جوزها بالجريمة وبرر في تحقيقات النيابة اللي عملوا فيها ده بسبب غيرته الشديدة عليها. لكن أهل جيلان أكدوا إن جوزها الضابط كان مدمن للمخدرات، وماتت جيلان وهي عندها 26 سنة بس، بعد عمر قصير وتاريخ فني قصير وجوازة مدتها قصيرة جدا في 28 مارس سنة 2000. والمفاجأة بقى اللي كشفها الطب الشرعي إن جيلان كانت حامل وقت وفاتها. والغريب كمان إن جيلان كانت واحدة من بطلات مسلسل تلفزيوني اسمه تزوج وابتسم للحياة. وبس كده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.